شوفوا البنات، هنايا عندي طابله هادية في ال marché تاع بومعطي bien sûr. شوفوا راهي juste، دوك نوريكم. هاي juste مقابله les arrêts. دوك نوريكم واش كاين موراه. شوفوا كاين هكذا، هايليك هاي زومي باش تشوفوا. هذا مودا سبور او جاي juste موراه هكذا. وهنايا عندنا، وراهي هنايا عندنا الدخلة تاع les arrêts هكذا. كاينه تاني بيتزيريا منه. هاوليك واحد الوليد تلقاوه راهو حاط les accessoires. شفت بلي عنده des trucs شابين، même les prix لاباس بهم. donc اللي تحوس هكذا عند كيما هادو ما تحبوهم بزاف. la dernière fois صورت لكم déjà منهم، كيما هادو ما تاع la fausse فضة. شوفوا كاين كيما هادو ما بزاف شابين. هادو ما تيجان ياك؟ شحال هكا تاج؟ 50. هكذا 50,000 البنات. شوفوا اللي تحب دير هكذا très bien. قال لكم garantie، ما يحولوش يقعدوا يداوموا، كيفاش يقولوا، يضينوا البنات. انا عندي منهم ما شاء الله، عندي في السمين ومنين. دوك نوريكم شوية شوية. donc هادو ما قلنا 50,000. وهكذا هكذا les parures. هذا complet 120. هكذا 120,000، فيه ب la gourmette بالسلسلة والخاتم والوسمه. Voilà 120,000 البنات. شوفوا شحال شباب، 120,000. كاين هكذا par exemple. هذا 65. هذا 65,000 كيف كيف البنات. فيه الخاتم، هذا ما فيهش la gourmette ياك؟ فيه الخاتم والمنيكشات والسلسله. 65,000، شابين يهبلوا. على كل حال ما نقدرش نوريكم كلش كلش، بصح شوية شوية هكا ناخذ une idée. هكذا شحال؟ 120. هذا ثاني 120,000. شوفوا شحال شابين ما شاء الله. كاين هكذا هكذا يا وراهو. هذيك 30,000. 30,000. شوفوا هذه genre broche ياك؟ 30,000. كاين هكذا هكا بالخواتم. بالخواتم. Bracelet بالخواتم ديالو 60,000، يبانو فضة البنات. شوفوا كاين تاني هكذا، كاين يحبوا هكذا. هادو ما هادو ال genre هكا à peu près، معليش ماشي كلش. هادو ما يديروا 100,000. شوفوا شحال شابين، شوفوا ما شاء الله داروا 100,000. وكاين هكذا تاني les accessoires، هادو ما تاع les robes blanches. Voilà très bien. هادو ما تاع les robes blanches ولا كيفاش يقولوا تاع les robes soirée كامل. هادو ما كامل شحال؟ 80. هكذا كامل 80,000. هكذا كاين اللي تحب هكا تاني، هادو كاع 80. هادو ما كامل ب80,000. كاين هكذا عنده فيهم les modèles ب80,000. كاين تاني هاد les bracelets، شوفوا تاني ما شاء الله في الصفر وفي الابيض كامل. هادو كامل قال لكم 15,000. شوفوا شحال شابين، يجي هكذا مفتوح، après انتي تزيريه على يدك. عنده هكذا في اللي رايحين للفضه وكاين في الذهبي. Voilà كامل ب 15,000. كاين تاني هكا، كاين فضي وذهبي. هاوليك normalement مبينين مليحة. عنده فيهم les motifs يتبدلوا. هاوليك شابين هذا. وعنده bien sûr هكذا les accessoires شوية شوية un peu de tout. على كل حال كي تجيو تزيدو تشوفو نتوما. عنده هكذا les accessoires تاع الشعر، normalement هادو تاع الشعر ياك، تاع les coiffures. هكذا شوفو مليح. البنات عندي تاني طويبله، شوفوا يبيعوا فيها des pantoufles ما شاء الله. شوفوا les pantoufles هادو ما شحال شابين. شوفوا وعنده فيهم عندي لا لا شابين. عاودوا ولا هم وال marron clair. D'accord عنده quatre couleurs فيهم البنات. شوفوا شحال شابين هايلين. عاودوا ولاو هادو ما ولاو دارجين، خدموهم le style كيما كانوا زمان واحد الوقت هكذايا. شوفوا يحسب فيهم غير 70,000. هاوليك شوفوا شحال شابين. عنده les pointures bien sûr، عنده فيهم quatre couleurs، يحسب فيهم 70,000. هاوليك. هكذا عنده تاني هكذا des petites bottes تاع البنات، داروا قلت لي هكذا 130. 130. 130 الف هكذا، عنده فيهم الله اعلم deux couleurs، هكذا وهكذا، 130 الف. هاليك شوفوا la semelle تاعهم كيفاش جايه. هكا عنده تاني هكذايا 120 mille هكذا تاع الولاد هذوما، 120 ب les pointures bien sûr. يعطيك الصحة. هاوليك عنده des baskets، هاوليك كاين تاني هكذا. وهادو ما شحال داروا؟ ولا هذا 150. هكذا 150 الف. donc تقولوا لي خديجة وين جاي هدايا؟ من اسطنبول. شتو كيما les arrêts تاع بومعطي، les arrêts تقطعوا كي تخرجوا من les arrêts تاع بومعطي تقطعوا طريق، هاي كاينه واحد الدخلة غير تماك هيدا. شتو كيما وريت لكم درك هذاك تاع les accessoires، هاي كاينه دخله juste قدام، تروحوا قباله هاكو تلقاوه على droite هكذا. هاوليك موراه كاين هكذا les immeubles ويبيعوا هكا الملابس، هاوليك هادو موراه هكذا، وهو راه حاط هنايا. قولوا له جينا من عند خديجة ويتهلا فيكم. هامليك كاين منا les joggings، كاين من les joggings تاع دراري، هامليك كامل ب100,000. ها هم كاين هكذا، هامليك كامل بالسراول تاعهم bien sûr. ها هم كاين تاني هكا فيهم بزاف les motifs، 100,000 شان. كاين تاني هكا هكذا يجوا بالسروال تاعهم، رابطينهم هكذا بالسروال. هادوما كامل ب100,000، 100,000 l'ensemble. voilà هادوما راهم مقابلين ال marché تاع la fripe تاع شيفون. اللي كاين تاع ولاد وكاين تاع بنات. هاوليك كاين الكبار وكاين الصغار. او juste en face ال marché تاع الشيفون.